طريقة عجين فد شي. كيلوين طحين، 4 غرام خمرة، نخلطهم، كيلو مي. احلى عجينة ممكن تجربوها هي هذه عجينة البيجا. يكون الطحين يختفي. صارت هيجي، نعوفها ساعتين برا، بعدين نعوفها 16 ساعة بالثلاجة. باكر تشوفوها. هاي بعد التخمير، هذا العجين مالنا خفيف العجين. نضيف عليه كيلو طحين، مي 500 غرام، نضيف غرامين خمرة، صار المجموع 6 غرامات خمرة، 600 غرام مي، صار عندنا المجموع على كل كيلو 700 غرام مي بالتدريج. 75 غرام ملح، يعني على كل كيلو 25 غرام، نضيفه فوق الملح. شوف بعد ما كمل. بسم الله. هاي بعد ما قطعنا العجين صار عندنا هيجي، وهاي الالوان الحلوة راح تشوفوها ان شاء الله بالفيديو اللي ورا هذا. تحياتي.